شنو اللي جبرك تتزوجين هيك رجال؟ يعني بنية صغيرة عمرها 15 سنة شمروها بمعمل مال خياطة وحدة، ما يدرون شلون تاكل وشلون تشرب وشلون تعيش. شنو راح يكون حلمها أكثر من إنه رجال يحميها، يصير عندها عائلة، جهالي ترسل البيت وتظل قاعدة ومحترمة. بس طلعت غلطانة، ما أريد أرجع لهناك بعد، كرهت كل شيء. بس الله حيعوضك، صدقيني يعوضك. هيك بعد احتمال بعد ما أخلف. تتوقعين أقدر أخلف؟ حتى لو أقدر أخلف ما راح أرجع لهذا الكلب. ما أريد من عنده جاهل، ما أريد أشوفه، ما أقدر أباوع بشيرته، ما أقدر. ما يخالف، اهدي اهدي، حقك، أعرف والله حقك، بس تدرين والله زين سويتي بيه. بس أتخيل هسه منظره من يطب لي الغرفة ويلقى فراشه الجديد محروق.